شريت عباية زرقاء وما عرفتش تجيب سيارة اللي تعيد بها، جبت لك زوج تاع les modèles، الامريكي والالماني. تجيب Gladiator 3 لتر V6 وعندك la BMW série 2 في الديازل. mais قبل ما نبداو الفيديو، ما تنسوا على الرسول صلى الله عليه وسلم ودعوا خوتنا في فلسطين. اللي راه intéressé بهاد الجيب ولا ال BMW 220 ديازل يعيط لنا في هذا ال numéro، ها ولا affiché هنا. وهذا الجيب la finition Rubicon مكيتي من عند la maison Jeep direct، ويجي full option، حاجة ما تخصهش. فيه la suspension Fox، دير به سفاري، تطلع به للجبل، تروح به عند وين راك باغي، ما تخافش على روحك. بسم الله ما شاء الله، هذا وحش ماشي سيارة. وزيد جايب هاد la couleur ال bleu اللي تخليه يكون polyvalent، تبغي تديه للصحراء ولا الجبل تلعب به، وتبغي تدور به في la ville à l'aise. وفي هاد les deux crochets تاع ال remorquage، en cas صاحبك اللي بالطويوطا يطيح en panne جر. هادي la prise d'attelage، باه كي تكون مركب remorque كي تفريني ولا دير clignotant، les feux تاع ال remorque يشعلوا. يجي فيه des jantes 17 pouces، بصح les pneus تاعه كبار بزاف، يجو 285 70. Truck bed تاعه يجي فيه 1000 لتر، دير به les déménagements normal. وهنا في ال côté راسمين لك هاد البوصلة وزوج جبوله، شو راهم يقولوا لك تمشي به في الشمال، في الجنوب، في الشرق، الغرب، وين ما بغيت، ما تخافش على روحك. وفي l'avant ال châssis تاعه جاي renforcé و l'agressivité تاعه تبان من القدام. وعندك ال rappel تاع Rubicon في les deux côtés في ال capot. ويجي فيه des marchepieds ال N-Fab اللي ريزيستو البوا اكثر من 250 كيلوغرام. والسيارة راها ماشية 11500 كيلومتر، السيارة راهي عادة جديد. وهاد الجهة تاع toit تنقلع، ودوك ندير لكم عليها فيديو كيفاش تقلعوا. ويجي فيه des sièges en tissu فيهم ال rappel تاع Rubicon، دايرين لك زوج تاع les baffles عند راسك، donc la sono ما نحكوش عليه. ويجي four wheel drive، وهذا sélecteur تاع la boîte transfert. من بعد ندير لكم فيديو نفهمكم شاهم ولا 2 H، 4 H، N و 4 L. وهذه تاع ال blocage تاع ال différentiel ولا déconnexion تاع la barre stabilisatrice. عندك la prise 12 فولت، وهذه دايرينها ال passager باش يشد فيها كي تكون تتلعب به في الرمل. والحاجة المهمة اللي فيه هي الموتور، ما غاديش يديروا لك 1 8 ولا 2 لتر parce que تاع سفاري. وباش تحل ال capot لك تحل هادو زوج تاع les supports. ويجي فيه un moteur 3 لتر 6 V6 développé 285 chevaux. والسومه اللي قاعد تحوسوا عليها، هاد الجيب راه يدير مليار و450 مليون، و la BMW 220 ديازل راهي دير 850 مليون. ايا اللي راه intéressé عيط لنا في هذا ال numéro، ها ولا affiché هنا.